ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم آمين اللهم إني أعوذ بك من البراص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام اللهم صل على محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين منا انك انت التواب الرحيم بجد سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين